السلام ورحمة الله. انا كني درجه اولى، راسي شنو؟ صدقني ما بيها حجي. الله يسلمك. 1100. لا والله عليك شلون؟ شنطتها خالد، شنطتها 1100. 1100. اي. ايش رايك؟ والله 1000 قلنا له 1000 ونص. السلام عليكم. ماكو 1000. يوم 1/8/2025. 1100 ودي. شرط على التفريق. اذا طلع وحده كلامك ذهب. اي اذا طلع بين وحده مو زين يابا. 150 خاطر الخاطر. يلا ودي. لا والله ما ودي توكل. شوفوا خير. 1000 وربع والله غفر. 1000 وربع اذا تفيدك. 200 و200، لا 1000 وربع ولا 1000. وما رجعت. يلا روح، صعد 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 صعد، روح يلا. على التفريق.